وتبوأتم من الجنة منزلا. لا نجاوز الحقيقة إن قلنا أن مسجد الفرقان هو مسجد أكرمه الله عز وجل، أعتبره مسجدا منفوحا، نفحات الله عز وجل تحوطه في كل من آن إلى آخر. فقد أكرمكم الله تبارك وتعالى بشيخنا المفضل وأستاذنا وعالمنا الجليل فضيلة الشيخ محمد الشقاوي. وأقول أن الأئمة في بلباو عيال على الشيخ شقاوي، إن سمح لي أن أتحدث. وكذلك يعني بين حين وآخر يعني يلتقط إليكم أطايب الثمر من عالم لعالم ومن فقيه لفقيه. وحتى يعني لا أطيل عليكم ولا يعظم الشوق، أتقدم في البداية بخالص الشكر والتقدير بالأصالة عن نفسي وعن فضيلة أستاذي الشيخ محمد الشقاوي، ونيابة عن حضراتكم بجزيل الشكر والعرفان إلى أستاذنا وعالمنا الجليل الأستاذ الدكتور أبو بكر عبد المقصود، الدكتور بجامعة الأزهر. وما أدراكم ما جامعة الأزهر، يعني بدون تحيز، من هنا يأتي العلم. ما الفقر إلا لأهل العلم، إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء. وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحياء. مع أستاذنا الفاضل أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بعلمه وأن يبارك لنا في علمه وعمره، فإليه وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أحمد الله عز وجل أن جمعنا بكم في بيت من بيوت الله عز وجل، وأحمده سبحانه أن يسر لكم هذا البيت المبارك بإعداده وتهيئته وتجهيزه. اللهم اجزي من ساهم فيه خيرا، ومن أعد ومن تعب وسهر حتى وصل إلى هذه المكانة. لقد سررت كثيرا عندما رأيت هذا البيت من بيوت الله عز وجل، وتأكد لي كما هو معلوم أن أمة محمد صلى الله عليه وسلم لا زالت بخير، والخير فيها إلى يوم القيامة. اللهم اجزكم جميعا خيرا، وأخلف على من أنفق الكثير، وبارك لكم جميعا. كما أشكر المشايخ الأفاضل وإخوتي الأعزاء، وما كان لي أن أتكلم لحضور الشيخين الكريمين، ولكن إجابة للدعوة وحبا فيهما وفيكم أحببت أن أجلس بينكم هذه الليلة، أذكر نفسي وإياكم ببعض آيات الله تعالى وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم. والله أسأل أن ينفعنا بهذه الكلمات، أن يجعلها خالصة لوجهه، أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. عباد الله، نحن في شهر ربيع الأول. هذا الشهر الذي ولد فيه خير الخلق صلوات ربي وسلامه عليه، ومع صفتين من صفاته أذكر نفسي وإياكم بصفتين من صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم الكثيرة، لكن أختار هاتين الصفتين ليس بعد البعثة وبعد أن أكرم الله نبيه بالنبوة، لا، بل هاتان الصفتان قبل بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم، واستمرت هاتين الصفتين معه حتى بعد البعثة. الصادق الأمين.
الصادق الأمين ما أحوجنا جميعا إلى التحلي بهاتين الصفتين. لا أتكلم عن حبيبي وسيدي ومولاي رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل أوجه الكلمات إلى كل فرد يعيش في بلاد غير بلاد المسلمين. كن كرسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة وقدوة في الأخلاق قبل الأقوال. تعلمون أن هناك كتبا كثيرة تتكلم عن الإسلام بكل اللغات، بالإسبانية، بالفرنسية، بالإنجليزية، تعريفا بالإسلام. وهناك محاضرات بين الحين والحين تلقى للتعريف بالإسلام وسماحة الإسلام. وهناك أيضا قنوات فضائية تعرف بالإسلام، والدعاة يتكلمون في المساجد والمحاضرات والندوات والمؤتمرات للتعايش والتسامح والتعريف بالإسلام، وكل هذا شيء طيب، لكن ينقص المسلمون شيئا واحدا، هو التطبيق العملي للإسلام بلا أقوال. كن قدوة لغيرك من المسلمين وداعية لغير المسلمين بسلوكك الإسلامي الطيب. الكلام كثير والمؤتمرات والكتب، لكن أين التطبيق الفعلي للإسلام في الجالية المسلمة في كل بلدان المسلمين؟ الغربي عندما يقرأ عن الإسلام صفحات الإنترنت مليئة بالتعريف بالإسلام، الكتب، المؤتمرات، الندوات، لكن يريد الغربي غير المسلم أن يرى مسلما بسلوكه وأفعاله يطابق ما قرأ، صح ولا لا؟ عندما يقرأ في الإنترنت عن الإسلام، يسمع أو يحضر مؤتمر أو ندوة أو كتاب مترجم أو نشرات أو إلى آخره تعرف بالإسلام، فيخرج إلى واقع المسلمين وإلى حياتهم فيرى مخالفة جسيمة لما قرأ ولما سمع ولما حضر. فيا ترى هل كلام الدعاة وخطبهم وهذه الكتب وهذه المواقع هل تثمر الثمرة التي نرجوها من سلوك المسلم بلا كلام بلا دعوة في عمله في الشارع يشار إليه فقل هذا مسلم بأخلاقه، لا يخون، لا يكذب، لا يقتل، لا يسرق، لا يخالف ما يقرأ عنه الغربي عن الإسلام. وللأسف الشديد صار انتشار الإسلام لا بجهود الدعاء، وإن كان هناك جهود، لكن انتشار الإسلام بهذه الجهود قليل. صار الإسلام الآن ينشر نفسه بنفسه بما فيه من صلاحيات داخل منهج الإسلام، بإعجازه، بعدله، بروح الإسلام، بمنهجه. أرى كثيرا من العقلاء يقرؤون عن الإسلام فيقتنعون بما في الإسلام نفسه لا بما يرونه من سلوك المسلمين. وتعالوا بنا لنوضح النماذج لتزداد صورة وضوحا. سيدنا إبراهيم عليه السلام يذكر القرآن قصته في أكثر من صورة. في سورة مريم مثلا تقرأ قول الله عز وجل واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. الله، شوف إعجاز القرآن عندما يقدم صفة الصديقية على النبوة. أيهما أعلى؟ النبوة أعلى، لكن الإسلام عندما يقدم القرآن صفة الصديقية على النبوة فإن هناك ملمحا يريده القرآن من توجيه هذه الألفاظ. هذا إعجاز في القرآن. إذ قال لأبيه يا أبتي، الله، شوف، أبوه مشرك وهذا نبي خليل الله إبراهيم يناديه برفق وبأدب، يا أبتي، الله، لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. لم يسئ إبراهيم إلى والده، فماذا كان رد والده؟ قال: أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. فرد إبراهيم على أبيه قال: سلام عليك. الله عرض، سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. بر بالوالد الكافر وصل إلى درجة أن كافأ الله نبيه إبراهيم فكان من صلبه إسماعيل نعم الولد الصالح والابن البار. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وفي قصة الذبح عندما قال إبراهيم لابنه إسماعيل: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فجاءت الكلمة التي قالها إبراهيم سابقا لأبيه جاءت على لسان ولده إسماعيل وهو يطرح عليه فكرة الذبح، وما أدراك ما الذبح. فكان رد الولد الصالح والابن البار والنبي المرضي عنه يقول: يا أبتي. الله، جاءت الكلمة مرة أخرى، أسلوب تربوي، كيف نربي أولادنا. وأنا أذكر في هذه القصة ما يتعلق بدرس ليلة وهو سلوك المسلم. نأخذ الأنبياء ثم نأخذ نموذجا من الصحابة أو أكثر لنرى كيف أثر الصحابة بأخلاقهم وسلوكياتهم أكثر من الكلام. فقال إسماعيل لأبيه: يا أبت افعل ما تؤمر. وطمأن والده فقال: ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ليس نبي الله إبراهيم فقط، بل نبي الله صالح عليه السلام وعلى نبينا وسائر الأنبياء أفضل الصلاة والسلام لما عرض على قومه أن يعبدوا الله وحده قالوا له إيه؟ في سورة هود: قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. أنت كنت أخلاق ومؤدب ونعم الرجل وكنت فينا مرجوا قبل هذا. ترى من هذه الآيات هذه الأوصاف نأخذ أخلاق الدعاة قبل البعثة، قبل الإيه؟ فقوم صالح يقولون له: قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. ثم ننتقل إلى موسى عليه السلام، إشارة سريعة في القرآن. عندما ائتمر الملأ من قوم فرعون ليقتلوه فخرج من مصر خائفا يترقب قال: رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال: عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال: ما خطبكما؟ قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. هذا قبل البعث وقبل النبوة. موسى عليه السلام يضرب لنا المثل في العفة والأمانة مع المرأتين، فسقى له. وبعدين جاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. سيدنا موسى كان غريبا في أرض مدين كما نحن غرباء في هذه البلاد، ليست بلادنا. والإنسان في الغربة يفعل ما يستحي أن يفعله في بلده، أن يفعله في بلده في وسط أهله، يستحي منه. لكن الغريب في غربته يفعل ما لا يفعله في بلده. لكن موسى عليه السلام، والقرآن يذكر تفاصيل هذه القصة، يذهب مع
المرأة التي جاءت على استحياء، كما جاء في بعض كتب التفسير أن سيدنا موسى عليه السلام أبى ورفض أن يسير مع المرأة أو خلفها. طبعا هو غريب لا يعرف الطريق ولا يعرف العنوان، فكيف يسير مع المرأة؟ لنرى الأخلاق، لنرى السلوك. هذه الأفعال تؤثر أكثر من الأقوال. مشى أمام المرأة، بل وتعفف عليه السلام أن يتكلم معها أو يسمع صوتها، فأشار عليها أن تحمل بعض الحصى لتقذف الحصاة أو الحجر يمنة أو يسرة تدله على الطريق. هو مش عارف يدخل يمين ولا شمال، فين الطريق، فين البيت. فأشار عليها أن إذا كان الطريق يمنة تقذف بحصاه وهو يمشي أمامها. تعفف عليه السلام أخلاقه الطاهرة أن يسير خلف المرأة ليرى جسدها أو عورتها أو يراها، فسار أمامها. طيب يكلمها؟ لا والله ما كلمها إلا في الضرورة، وأشار عليها أن تحمل بعض الحصى لتدله على الطريق. ووصل بعفة لم تعرف البشرية مثلها إلا في الأتقياء الأصفياء الأنبياء. فلما وصلت المرأة إلى أبيها وصفت موسى عليه السلام بوصفين ما أجملهما. قالت: يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الإيه؟ وصفته بالقوي، وصفته بالإيه؟ فعلا أمين. شوف كيف اشترك موسى عليه السلام مع نبينا عليه الصلاة والسلام في صفة الأمانة، وهي صفة من صفات الأنبياء والرسل اتصفوا بها الأمانة، ونريدها هنا في بلاد الغربة وفي بلاد المسلمين. أن تكون أمينا على دينك، أن تكون أمينا على نفسك، على أهلك، على عرضك، على عرض غيرك، على الإسلام. ليست الأمانة فقط في شيء مادي، بل أن تكون أمينا على الإسلام. إياك أن يسب الإسلام في شخصك، ترتكب أمرا معينا، واحد يفطر في نهار رمضان، أو واحد يسب الدين، أو واحد تارك للصلاة، أو واحد خاين في العمل، أو واحد كذا وكذا. نعلم هذه الصفات التي يأباها الإسلام. فيقال: شفت المسلمين. وأنا أذكر موقفا عندما جئت إلى أوروبا أول مرة في قرطبة، فتحسرت عندما دخلت المسجد فصلى معي 34 رجل، وكان في سجن قرطبة 180 رجل. قلت سبحان الله العظيم. بقى العدد اللي في السجن أضعاف ما في المسجد. كيف تؤثرون في الإسلام؟ نخطب، نعرف بالإسلام، يباح صوتنا، تطبع الكتب، المواقع، الإنترنت، الإسلام الإسلام الإسلام، فإذا به فين الإسلام؟ إحنا عايزين الإسلام على أرض الواقع، عايزين تطبيق، صح ولا لا؟ هذا ما نريده. ما أريده في هذه الليلة أن تخرج وأخرج أنا وأذكر نفسي وإياكم أن نطبق الإسلام عمليا، ولو بأركانه واجتناب محرماته. لا أقول إيتي بالإسلام من حذافيره وسننه ومندوباته بل أقول الفرائض على الأقل، وترك المحرمات. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يقول الله في حديث القدسي: ما تقرب إلي عبدي أحب إلي مما افترضته عليه. أفضل شيء تتقرب به إلى الله أن تأتي بما فرضه الله عليك، الفرائض. ونعلم قصة الرجل الذي أتى النبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا رسول الله ماذا فرض الله علي من الصلاة؟ قال: 5 صلوات في اليوم والليل إلا أن تطوع. قال: ماذا فرض الله علي من الصيام؟ قال: شهر رمضان إلا أن تطوع. وعدد النبي عليه الصلاة والسلام له فرائض الإسلام. فقال الرجل: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أفلح إن صدق. وفي رواية: دخل الجنة إن صدق. أريدك أن تقيم فرائض الإسلام وأن تمتنع عما حرمه الله عز وجل، وهذا أمر يستطيعه كل مسلم.
فموسى عليه السلام كما ذكرت الفتاة صفتين من صفاته: القوي الأمين. فكافأه الله عز وجل في غربته، ونحن في غربة. إن أخلص المسلم لله جاءه الرزق من حيث لا يحتسب. عشان التحايل على الأرزاق بطرق محرمة يأباها الإسلام. يا جماعة والله لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها، وهذا كلام الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. والله رزقي ورزقك مقدر سيأتيك لا محالة، لكن اصبر على رزقك في الحلال. سيدنا موسى عليه السلام لما أخلص نيته وعمله وعفته وأمانته كافأه الله عز وجل فجاءه رزق. شوف الرزق جاء منين؟ عرض عليه الرجل والد المرأتين، قال: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين، أزوجك إحدى البنتين. طب ما معوش مهر. سيدنا موسى كما ذكر المفسرون خرج من مصر حافيا بلا نعلين، لا معه مال ولا معه حقائب ولا معه أشياء يحملها ولا يملكها، بل إن بعض المفسرين قال إن موسى عليه السلام كان يأكل أوراق الشجر حتى روي ذلك في عروق جسده، وهو من؟ وهو خير الخلق على وجه الأرض في زمانه، كليم الله عز وجل عليه السلام. فكانت المكافأة من الله لنعلم أن الرزق مقدر، وأن من يطلب دنياه بعفة وأمانة تأتيه الدنيا وتأتيه الآخرة. فالرجل عرض عليه قال: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين. طب معوش مهر. قال: على أن تأجرني 8 حجج. المهر على 8 سنوات بالتقسيط، فإن أتممت 10 فبالعلم، وأكرم الله نبيه فتزوج. وأتم الأجلين 10 سنوات، ثم أكرمه الله عز وجل بالنبوة، وأمره الله عز وجل أن يذهب إلى فرعون، وكان من قصته ما كان كما قصر القرآن. فتأمل أخلاق سيدنا موسى قبل النبوة. لم يتكلم عن قوته أو أمانته، بل تكلمت المرأة وهي التي وصفته. وهذا ما نريده أن يصفك الإسباني أو الهولندي أو الغربي، بأن هذا المسلم قوي، هذا المسلم صادق، هذا المسلم أمين، هذا المسلم يخاف الله عز وجل، هذا المسلم صورة للإسلام. ألا توافقوني في ذلك؟ نريد هذا. والله فعلنا بلا كلام أكثر تأثيرا من كلامنا بلا فعل. والله قد ذم هذا الصنف الذي يقول ما لا يفعل، فقال لبني إسرائيل ولغيرهم: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. استفيدوا بما معكم قبل أن تأمروا الناس ولا تفعلوا. قال في سورة الصف: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. يقال في المساجد ما لا يرى في الشوارع، يكتب عن الإسلام ما لا يطبق في دنيا الناس، صفحات على الإنترنت تعرف بالإسلام. أين الواقع الفعلي في بلاد المسلمين وفي بلاد غير المسلمين؟ وهذا ما نريده. ثم ننتقل أيها الإخوة الأحباب إلى قصة يوسف عليه السلام، تعلمونها جيدا، أنه أيضا في بلد غربة، ليست بلده مصر، ليست بلد يوسف عليه السلام، بل ولد في فلسطين في بلاد الشام. ثم كان من قصة إخوته ما كان، واشتراه عزيز مصر وصار خادما أو عبدا عند العزيز. وكان من قصة امرأة العزيز ما كان، وراودته عن نفسه فأبى. لم يكرم بعد بالنبوة، لكنه ضرب المثل في العفة والأمان. راودته عن نفسه، وأسباب المعصية متاحة. غريب، والمرأة التي دعته، والموضع موضع أمان، لا أحد يطلع عليه ولا شرطة ولا شيء. حتى لو الشرطة رأته فامرأة العزيز من مكانتها وسلطتها تستطيع أن تخرجه من هذه القضية، لأن لها من المكانة ما لها. ومع ذلك تعفف حتى قدت قميصه من دبر وهو يقول معاذ الله
إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. نريد من شبابنا الذين قذفوا ماءهم الحرام في أرحام لا تحل لهم أن يتقوا الله عز وجل. اتقوا الله في أعراض الناس، اتقوا الله في أعراضكم، فكما تدين تدان. والنبي عليه الصلاة والسلام ذكر من السبعة الذين يظلهم الله في ظله رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. نريد هذه الكلمة، إني أخاف الله، نريدها لمن أراد أن يزني أو أن يريد أن يسرق أو يزوج أو يغدر أو يخون. عليه أن يتذكر هذه